ما يشاع عن سماحة المرجع الأعلى السيد السيستاني من أنه حرم التطبير باطل وكذب محض، وذلك لأن سماحة السيد صرح مرارا وتكرارا أنه ساكت عن هذه المسألة، لم يحرم ولم يفتي بشيء آخر، نهائيا ساكت. وكل من ينقل لكم خلاف ذلك كذاب أو مشتبه بوضوح. نعم، بقية المراجع يصرحون بالموقف، مراجعنا في النجف عندهم تصريح بالموقف. عندنا السيد الحكيم حفظه الله، الشيخ الفياض، الشيخ بشير، هؤلاء يصرحون بالاستحباب، لأنه إذا كان تأسيا بالحسين عليه السلام فهو إظهار للحزن والتأسي وهو مستحب. السيد السيستاني أؤكد ليس له موقف من هذه المسألة أبدا، لا يقول نعم ولا يقول لا أبدا، ساكت. وعادة الفقيه لمن يسكت في مسألة شرعية المقلدين إلى أين يرجعون؟ إلى الأعلم بعده.